أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بكم في لقاء جديد، فقرة جديدة من برنامج روشيتا، فقرة دواء وداء أو داء ودواء. احنا عارفين ان الكحة وسواء كانت مصحوبة ببلغم أو سعال جاف بيرهق الأطفال. عندنا أطفال من 6 سنوات إلى 12 سنة بيعانوا من الكحة، بتأثر على نبضات القلب، بحس ان هو مرهق، وبالأخص الكحة الجافة أو السعال الجاف أو السعال المصحوب ببلغم. النهاردة معانا علاج رخيص جدا، علاج لا يتجاوز الجنيهان. عندنا شريط اللبوس بيتكون من 5 لبوسات ب2.5 جنيه. العلبة فيها 10 لبوسات ب5 جنيهات، وهو يعني مسكن وخافض الحرارة، وفي نفس الوقت بيعالج الكحة المصحوبة ببلغم وكمان السعال الجاف، بالإضافة إلى أنه مضاد للهستامين، مضاد للحساسية. روكتوبلكسيل يعني قصته جميلة جدا، ان هو يطلق عليه الدواء ابو معلقة، ايضا شبيه بالريكتوبلكسيل. الريكتوبلكسيل هو شبيه بالتوبلكس الاشراب، انما الريكتوبلكسيل هو يعني متميز للاطفال. وبنحذر ان احنا لابد في تناولنا للادوية ما نتناولش ادوية يعني وبس وارشادنا، لان احيانا الادوية بيكون لها مضادات واثار جانبية. لابد ان انا استشير الطبيب او الصيدلي. استشير الطبيب، ما ينفعش ان انا بعالج اسبوع بكحة لبوس وارجع اقطع يومين واديله لبوس تاني، لا. تبقى بيكون هناك اثار جانبية، بيكون الفايدة بتاع اللبوس او العلاج ما بتكونش له فايدة. النهاردة بنقول لك ريكتوميكسيل لو اضطريت، هو بيكون مكون اساسي من الصيدلية التي في بيتك، يحفظ في الثلاجة، ولابد ان يكون عندي عناية متميزة. تحياتنا مع قناة شمس العالم الذهبية، داء ودواء.